كمية الحرقان اللي عملته صفقة بن شرقي للزملكاوية غير مسبوق في تاريخ كرة القدم المصرية. كل واحد طالع دلوقتي بيتكلم ان الاهلي خطف بن شرقي من الزمالك، وان الاهلي ما ينفعش يعمل كده مع الزمالك، وان الزمالك لازم يرد الصفقة ديت للنادي الاهلي، سواء ان هو يتعاقد مع محمد شريف او يتعاقد مع اي لاعب سابق في النادي الاهلي. بص يا حبيبي، انا ما يفرقش معايا تتعاقد مع مين، لان لو واحد مش عايز يرجع لي فانا كده كده مش عايزه عندي، وتاخده وتشربه بالهنا والشفا. لكن انا النقطة اللي فارقة معايا، انت ازاي معتقد ان انا خطفت بن شرقي منك؟ لعيب سايبك بقاله اكتر من 3 سنين، يبقى ازاي انا خدته منك؟ انا ما خدتوش منك، انا واخده انتقال فري بعد ما فسخ عقده مع الريان القطري. انا ما خدتش بن شرقي من الزمالك، وانت كان متاح ليك ان انت تتعاقد معاه في الصيف وكان اللاعب موافق، وفضلت مش لاك على انك ترجع بن شرقي، وبالتالي انا مش متحمل نتيجة اخطائك. ده لعيب وده سوق عرض وطلب. لعيب قال لي هخلص نفسي فري وهاجي اتعاقد معاك، هقول له انا لا ليه؟ هعمل اعتبار ليك ليه وهو مش لاعب عندك اصلا وسايبك بقاله اكتر من 3 سنين؟ فبلاش يا جماعه خلط للاوراق وتقعدوا تصوروا للناس وده الراي العام ان انا خدت بن شرقي من الزمالك، وانا ما خدتش بن شرقي من الزمالك، والزمالك ملوش اي علاقه بالموضوع، والصفقه عاديه وطبيعيه، لعيب هيضيف لي فنيا فبالتالي انا ضميته وضميته بشكل مجاني، يبقى انا الكسبان، والموضوع بيتقفل على كده. مش عايزين هطل وهري كتير. سلام عليكم.